تعشقيه au point tu ne le laisses jamais tomber. شدي فيه malgré les difficultés. شدي فيه بسنانك باسكو هذا الحلم تاعك انت. السلام عليكم خوتي وخواتاتي. اليوم غادي نبدو في رحبة une nouvelle série اللي هي la motivation au quotidien. التحفيز الذاتي يوميا. هاد la série ça concerne tout le monde. رجل، امرأة، عندك 20 ans, 30 ans, 18 ans, 50 ans, peu importe l'âge, on a tous et toutes besoin de la motivation au quotidien, التحفيز باش نديرو لي بروجي تاعنا. sauf que المشكل c'est que عندنا كاع دي غاف، عندنا كاع دي زيدي نبغوا نحقوهم ونتحمسوا نقولوا صايي سي بارتي غادي نحقق كل شيء. au bout d'une semaine on laisse tomber. un petit exemple. كاع سجلنا في salle de sport ou peu importe قلنا غادي نديرو sport. Oui, je vais faire du sport, c'est bon, je vais maigrir. Hop, au bout d'une semaine, la motivation تعود. أنا غادي نعطيك واحد 7 تاع لي كلي. crois-moi, هاد لي كلي indispensable باش تخلي الموتيفاسيون تاعك عالية au quotidien، باش تحقي لي زوبجيكتيف تاعك، تبدي لي بروجي تاعك، تقولي بسم الله ونبدا. دونك غادي نقول لك على هاد لي كلي. Sauf que avant ça, je vais te préciser qu'il y a نوعين من motivation. كاين la motivation intrinsèque اللي هي l'intérieur، تجي من l'intérieur تاعك، وكاين la motivation extérieure. حنا غادي نركزوا على la motivation intérieure اللي انت تتحكمي فيها ولا انت تتحكم فيها. La motivation extérieure, malheureusement, elle est fluctuante. C'est-à-dire, إلا قعدتي تستني في الظروف الاكستيريور الخارجيه تتحسن باش نتيا ديري لي بروجي تاعك، ça va pas marcher parce que الظروف du jour au lendemain تتبدل. بصح ce qui reste fixe qui ne change pas هو التحفيز الذاتي تاعك اللي جاي من الداخل من هنا، هذا انت تتحكمي فيه. alors la première clé اللي هي مهمه بزاف، أبلا بها tu vas nulle part، اللي هي bien choisir ton objectif. تحدي الهدف تاعك. وكي نقول لك الهدف تاعك هو تاعك انت، ماشي الهدف تاع tout le monde. ماشي tu veux vivre les rêves des autres. تخمي تقولي بون انا صاحبتي باغ اكزومبل دارت قناه، انا تاني ندير قناه ندير كيفها. نو، ماشي غير تروحي وتعاندي الغاشي وتعيشي احلامهم، عيشي احلامك انت، الهدف تاعك انت اللي موتيفيك، اللي تحسي به من الداخل، اللي كنتي تحلمي به ملي كنتي صغيره، كان في راسك هنا. مانيش عارف شنو هذا الهدف، قرايه، فواياج، بو امبورط، لازم نيشان تو ديفيني هذا لوبجيكتيف، ديريه هنا بين عينيك تاعك انت. اتونسيون، ماشي روحي تنقلي على الناس في لي ريزو سوسيو، نو ça va pas marcher. Alors, une fois que tu as défini هذا الهدف تاعك، كيفاش ديري باش تخلي الحماس تاعك عالي باش تحقيه، ماشي du jour au lendemain ça bascule. Alors, il faut déjà faire un système de rappel. Je t'explique. على بالي بلي في الكوتيديان c'est pas facile. Par exemple, quand on est parent qui يكونوا un maman, papa، على بالي بلي نكونوا distraite، ما عندناش الوقت، دونك لو كوتيديان صعيب. روح دير لي كورس، شري، خمل، ميناج، اب لوبجيكتيف تاعك il passe au dernier plan، تنسيه et tu le laisses de côté، تخلي فيه واحد الخزانه في راسك تبلي عليه. et c'est pas ça qu'il faut faire. كاين solution. la solution هو un système de rappel. تفكري روحك، كاين بزاف لي سيستيم. Le système le plus simple, par exemple, il y a des post-it. Par exemple, le frigo, mon objectif à ne pas oublier, je dois par exemple réviser pour un tel concours, parce que voilà.
هذا الهدف تاعي هو ننجح في هذا الكونكور. فهمتيني؟ ديري هاد لي سيستيم دو رابيل. سيستيم دو رابيل باغ اكزومبل يكون عندك صاحبتك لو كونجوان تاع مامون، تقولي لها على لافونس باللي لازم تعيط لك تفكرك. فهمتيني؟ لازم هاد لا سيستيم دو رابيل باسكو لانسيتي فرانشمون التحفيز الذاتي تاعك غادي يقلي لوبجيكتيف. نجمي تقولي له تشاو باي. C'est pas ça qu'il faut faire. Alors, il faut surtout bien commencer sa journée. كاين 4 تاع لي زابيتود تبدي بهم نهارك، باسكو كي نكونوا نايضين من النعاس ما نكونوش فورسيمون موتيفي باش نديرو هاد البروجي دونت اون اي تومبي امورو، ننسوه نخلوه. كاين 4 تاع لي زابيتود، داكوغ؟ يا اما ديري سبور، un petit quart d'heure de danse, voilà, pour te mettre dans le bain, d'accord? Il y a imma dire méditation, bon, ce que tu veux, la prière, yoga, quelque chose de spirituel. Tu commences par lire un livre, pour activer le cerveau, d'accord? Ou là, l'écriture, pareil, تكتبي باش activer le cerveau. بون كاين اللي غادي يقول لي انا غادي كي نوض يقابلوني لي طاش، يقابلني المشاكل، ما غاديش نخمم في السبور، ما غاديش نخمم في القراءه. تنجمي غير تكومونسي لا جورني تاعك باغ ان بتي كود ميناج تاع الدار، تقميها تلميها، ياك ديجا تكوني اكتيف، ديجا تبدي دي زون بوزيتيف، تنقي ديجا صافي ان سبور اون سوا، داكوغ؟ الوغ كاتريام كلي مهمه، c'est que tu te poses à l'avance la question تقولي علاش البروجي تاعي ممكن ما ينجحش، داكوغ؟ لافونس تسقسي روحك pour anticiper هاد لي ريسك. تقولي انا علاش باغ اكزومبل البروجي تاعي تاع ندي 18 في ان اكزامان، جو te donne juste un exemple، ما ينجحش parce que moi je suis facilement distraite par les films, parce que انا نبغي نتفرج لي فيلم ونقعد معاهم 4 سوايع وننسى الريفيزيون. كي تعرفي علاش البروجي تاعك كاين شاو الحاجه اللي ما تخليش يمشي، تروحي تونتيسيبيها، تعرفي لافونس بلي اتيلر غادي طفي لا تيلي. فهمتيني؟ ça s'appelle anticiper les risques باش ما يجوش هاد الشوائب ينسوك في البروجي تاعك. Ok, alors, 5e point. مهم هي l'environnement. Bien s'entourer. احنا إنسان اجتماعي، على بالي بلي الموتيفاسيون انتيريور تجي من عندك، بصح حنا نعيشو في مجتمع سيتادير لازم bien s'entourer بالناس اللي تعاونك في المشروع تاعك. C'est à toi de faire des efforts, bien sûr. ماشي الناس يجوا يديروا بروجي تاعك في بلاصتك، ماشي الناس يجوا يديروا دي زيفور مجهودات في بلاصتك، لا، انت ديري المجهودات، بصح تونطوري روحك اشياء وناس تساعدك. باغ اكزومبل تنجمي ديري اون فورماسيون، فورماسيون بروبوزي باغ ان بروفيسور تعاونك في مشروعك، تتعلمي، تشري ان ليفر كي ايتي écrit par quelqu'un. هاد لو ليفر الكتاب يعاونك في مشروعك، تتعلمي وتتثقفي. فهمتيني؟ tu t'entoures par des personnes positives يعاونوك في البروجي تاعك، يشجعوك، باسكو لونفيرونمون مهم بزاف في لا موتيفاسيون انتيريور تاعك. داكوغ؟ الوغ 6e point. مالوغوزمون هاد لو بوين، هذا الفخ غادي نقول له كاع نطيحو فيه. C'est que parfois نكونوا super excités، alors نفيكسو plusieurs objectifs. نقولوا انا اليوم عندي بزاف تاع الاهداف، غادي نحقق بلان تشوز، غادي اليوم عندي مشروع جيكري ان ليفر، وعندي مشروع ندير سبور، وعندي مشروع نطلع اونتربريز. هذا سموه المشكل surcharge mentale. كي تكثري على روحك crois moi tu fais rien. d'ailleurs حنا عندنا مثل في الجزائر اللي يقول باللي اللي بغاها كاع خلاها كاع، بغيتي كلش تخلي كلش، باسكو راسك ما يستحملش، السيرفو تاعك ما يستحملش، باسكو غادي تروحي في كاع لي سونس، ا غوش ا دوات ا غوش ا دوات، tu vas te perdre complètement
you will be so lost. Donc, c'est pas le but. حدي كونك واقعية. D'accord? Réaliste. حدي هدف. سموه smart. C'est-à-dire simple, mesurable. حاجة réalisable dans le temps. ماشي حاجة واو تقديش عليها ومن بعد تروحي تقعدي تطيحي في ديبرسيون وانا ما نجحت ولا في هدف واحد وتبعيه وتوصلي ومن بعد كي توصلي فيكس دوطخ اوبجيكتيف rien n'empêche l'autre sauf que في النهار عندنا 24 ساعة ياك لازم نقسموها بين الصوماي بين لو كوتيديان ليجين بيرسونيل اكسيتيرا وبين المشروع تاعك. Right. Last point. النقطة الأخيرة لازم tous les jours كي تشوفي باللي الموتيفاسيون تاعك قلت سي نورمال عندك مشروع بصح التحفيز هود pose-toi des questions سموها لا ليست دي بوركوا سقسي روحك علاش انا على باز بغيت ندير هذا المشروع باغ اكزومبل عندك مشروع تحلي كابيني تاع جو سي با كابيني تاع ان ميدسان باغ اكزومبل علاش عندك هذا المشروع خمي لقي ان ليا ايموشنيل مع المشاعر تاعك قال انايا علاش بغيت نكون طبيبه باسكو نبغي نداوي الغاشي tu vois ça te motive كي تكون عندك مشاعر فهمتي علاش راني باغيه نتعب ونخدم باش نكبر ولادي باش نفرحهم tu vois كي يكون عندك هاد ليموسيون الداخليه كي تفكري روحك بهذا الشعور الموتيفاسيون والتحفيز الذاتي ناتورالمون يولي لك اوكي دونك انا غير عطيتكم هاد السبعه تاع لي كلي اون اورا بيتيت دوطخ مي هادو اسونسيال الا بغيتي تنجحي في المشروع تاعك اي جو تو كونساي الا كان عندك بروجي بغيه عشقيه داكوغ عشقيه au point tu ne le laisses jamais tomber شدي فيه malgré les difficultés شدي فيه بسنانك باسكو هذا الحلم تاعك انت شدي فيه وخلي الموتيفاسيون تاعك عاليه d'accord bon ça sera tout pour aujourd'hui إلا عجبتكم الفيديو بليز خوتي وخواتاتي بارطاجوها pour m'encourager باش نزيد ندير لكم d'autres épisodes في هاد لا سيري غادي يوريكم فريمون طريق للبونور للسعاده سورتو لا ريوسيت النجاح في هاد لا سيري ما تنساوش خواتاتي تشجعوني نتكل عليكم بلايك وبكومونتير اوكي بون allez نحبكم بزاف et je vous dis à bientôt ciao